يعني تقريبا كل شي على حاله. ما بعرف انت شلون تركتك هون. هذا mug ي المفضل، كتير بحبه، هذا اكيد رح اخده معي. ما اخذت شيء ابدا من البيت. قريب فات على البيت رح يقول انه هلا كانوا في ناس عايشين فيه. اكيد راضي خربوا، بكره بنفحصهم وحده وحده سوا. تعي نقول لها انت العبي بالسشوار، شوفوها يعني عن فبكره ان شاء الله مع بعض خطوه خطوه زين البيت. استراحه انا شو والقصص والمسح. ما بطوعكم قلبكم ولا شيء او لا. تعالوا نشم اذا في ريحه، تعالوا نشم. اه والله لانه مفتوحه الامور كويس. هاي تتذكر وقت وينه؟ عيني فظيعين فظيعين والله انتم مو طبيعيين، انتم اخواتي زيادة. ف يلا نشوف مع بعض الطابق فوق. الله بسرعة حطي make up يلا. وهاي بعرف هيك كأنه بتحس بس قبل يلا جاهز skin care وذكريات بهذا العادة انه لسه كومة بلاوي اخذت اخذ بس شتوي غالبا اللي وهي صراحة لا افكر. اوه ربطة مع لبس شراشف الباقي بكره ومسح. ايه يلا نشوف فوق اخر غرفة بالبيت. اوه صح ما شغل فتح الشبابيك، هو عم بيقول الشباب ما بعرف كيف بفكر. هلا طبعا الزاوية فيها ثقب، كانت على الارض. هلا بلشت. شو عم تعملي؟ شو؟ والله انا هلا على دبي لسه التخت مغطى كل. هلا اليوم صراحة شفنا كم حشرة ناعمين يعني، وجوا البيت ادفى بس انا بيني وبينك بتوقع تابوت هون وهون، بس كثير قلال. قلت نلاقي تحتهم شيء. عندك 600 وجبة غسيل فاضي. بلكي بلكي ما نكمل. هلا كنستي انت الارض، رجعتي هلا فضت معنا المكنسه، فضي شحنه. سفر وهيك. اول ما دخلنا على البيت يا جماعه. بس وين يا الله يا موكل؟ بتحس انه ما الواحد ما بينطر. لا بساعه بتنشفهم. عليكي عندك خلصوا تقريبا.